رجعنا نتواصل من جديد، وأيضا دعونا نتجول في بقاع هذا الوطن الجميل السودان، ونتعرف على كثير من المعالم الخفية الجميلة. والشمس ترسل أشعتها الذهبية تطل من جديد أعلى الحياة والأحياء من غيبها المستور المسدل، لتبدأ رحلتها الأبدية ولتغسل وجه الأرض وتعطي النيل الأبيض دفقا من شهقة الحياة. أمواج البحر المنسابة في هدوء في رحلتها السرمدية من الجنوب إلى الشمال تجسد رباطا وحدويا لا انفكاك عنه، فقد منح البحر الحياة والصيرورة لكل من قطن على شاطئيه، ومنح أيضا الحب والمشاعر، واحتضنت الجميع في دفء وحنو أبوي. ولم تكن كوستي وربك وغيرها من مدن النيل الأبيض إلا جزءا يسيرا من عوالم بحر أبيض كما يحلو لأهلها أن يسموه، فقد جاد بالزرع والضرع وأطلقت العنان لخيال الشعراء لتحلق في فضاءات واسعة. فعبقرية المكان جعلت الطبيعة ساحرة كما جعلت من بحر أبيض نهرا يتفجر منه الجمال والإبداع والإمتاع. وترافق ذلك مع بداية النشأة في القرن العشرين، فكانت كوستي وغيرها غدت مراكز للإشاع المعرفي والثقافي، وأتاحت لأبنائها نثر دورهم في مختلف مجالات الأدب والفن. شوقي لك يا فل الصبر كسر متاريس العشم، من شوقي لك يا فل الصبر كسر متاريس العشم، وتلاشى في قلبي اليقين ادمى والاحساس وجم، وتلاشى في قلبي اليقين ادمى والاحساس وجم، وفضلت منتظرك طويل ديل كم سنين يا غالي كم فتشت لك يا غمة إبداع الخيال. أكثر من مدينة في ولاية النيل الأبيض نشأت على ضفاف النيل، سيما كوستي وربك اللتان تتوسطان جغرافية السودان، وإليها تلتئم الطرق الحيوية من بقاع مختلفة، ومنها تتفرع طرق سالكة إلى معظم ولايات السودان، وبذلك شكلت بوتقة انصهار ثقافي واجتماعي كبير. كتب أدباؤها أجمل الروايات، وصاغ شعراؤها من الشعر أجمله، وغنى فنانوها أجمل الألحان، أغاني جسدت معاني الريد والوحدة والإخاء بين كل أبناء الوطن، وهم يتلمسون دروب العيش الكريم في وطن أبي عزيز يتوق للانعتاق من كل قيد يقبل الحرية والإبداع. أعلم الحب غريب وزاهر غريب، أعلم الحب غريب وزاهر ولم نجد له غورا ولم ندر خفايا غريب، أعلم الحب غريب وزاهر مل النيل الأبيض من رفض الوطن بأفزاز في مختلف مجالات الإبداع والثقافة والسياسة وغيرها، وستبقى كذلك ما بقيت مياه النيل تتدفق تسقي الأرض وتلهم الأحاسيس المرهفة لصياغة أجمل المفردات. مشاعري ليك شجن
الظروف جور الزمن قنات ما شاع ليك شجن رغم الظروف جور الزمن. العيد صانحة لتجديد الأشواق والمشاعر والعواطف بحاجة إلى لمسة حانية من خلال الكلمة الرقيقة التي تعزف على أوتار القلوب الملتعة، فتنتفض الآمال واقفة وتبدأ خطوات جديدة ملؤها الوجد والشوق والحب والحنين. والعيد مبارك عليكم وكل عام وأنتم بخير. سليمان الزين لكاميرا الشروق، ولاية النيل الأبيض، عسلاية.